الإمام الحسين عليه السلام شر. هذا مو كلامه، هذا كلام ابن تيمية. انتم باكر يطلع واحد ينقد لي البرنامج ويقول والله شلون سمحتوا ابو عائشه يقول خروج الحسين شر. لا، هذا كلام ابن تيميه، هذا بالكتب موجوده تطبع وتوزع. يقول كثر الشر والفساد بخروج. لا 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 سيدنا انا ما ايدك انه هذا الكلام موجود مطبوع سيد. لا انا ما ايدك انه كلام ابن تيميه، هذا كلام عبد الله بن عمر. نعم كلام عبد الله بن عمر. احسن. من عبد الله بن عمر. لكل غادر لواء تحت استه يوم القيامه. الذي ينقض البيعه غادر عند ابن عمر، غادر لما جاء والله العظيم سيدنا ابي عبد الرحمن وساده والى اخره، وبايع امام وقت يزيد بن معاويه الذي فعل ما فعل. زين، الان اخواني لما تسالهم هذا السؤال، الحسين ماذا فعل؟ الحسين خرج بأمر من رسول الله صلى الله عليه وآله. الآن يكفر والله. النبي صلى الله عليه في در الصحابة سند الصحيح يقول إن ابني هذا أنس بن الحرث الكاهلي في الإصابة كذلك ابن حجر يقتل بأرض يقال لها كربلاء، من أدركه منكم فلينصره. وأنس بن الحرث الكاهلي صحابي عمره أكثر من 90 سنة، كان شاد حاجبيه بعصابة ورافع ظهره بعصابة. زين، أكبر من حبيب بن مظاهر الأسدي، أكبر بالعمر منه، وجاء وقاتل على كبر سنه وقتل امتثالا لحديث النبي صلى الله عليه وآله. طيب يجي يقول لك هذا شر، خروج الحسين شر. يعني النبي صلوات الله عليه وآله يأمر بنصرة الشر، والنبي ب 17 رواية صلوات الله عليه وآله يبكي على الشر. زين، وجبرائيل ينزل من السماء ينعى الشر ويأتي بتربة الشر. وعائشة الآن قتلت 30,000 إنسان بجرة قلم في معركة البصرة، تقول له خير لو شر يقول لك خير. هذا الميزان العوار. هذا المذهب المخالفين. هذا المذهب المفضل. هذا المفضل.